مالك تابعني يا ادم؟ اشنو عندك؟ ياك غادي توري لي دار الجلالي ولا نسيتي؟ خاصو يمشي باش يعلمني نتوضا. ولكن انا ما قلتش لك نمشي معاك عند الجلالي، قلت لك سير عنده نتايا، ودارهم راها غير هنا، راها فين كاينه، وراها خالتي عيشه. يلا زيد معايا نمشيو نقولوها ليها. لا لا هند، شنو كتقولي؟ كيفاش هادي تقوليها لخالتي عيشه؟ واش بغيتي تشوهيني ولا شنو؟ انا بغيت نقولها غير للجلالي حتى نديه معايا للجامع ونقول ليه وري ليا. صافي واخا، يلا زيد قدامي. السلام عليكم خالتي عيشه، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ وعليكم السلام بنتي. جري لي جري لي يا بنتي هند، مشى لي الجلالي، مشى. فين مشى الجلالي خالتي عيشه؟ مالكي مخلوعه حتى لهاد الدرجة؟ اصلا حنا كنا جايين عنده، ادم بغاة في شي حاجة. ولدي الجلالي داوه لي يا بنتي هند، داو لي الجلالي مسكين. ضرب هذيك نزيهة، الا تعرفيه هذيك الجاره البرقاقه، ضربها وصيفطها للسبيطار وداو لي ولدي الحبس. هند كي ندير؟ بقى فيا الجلالي ولدي. مشكلة هادي. واشنو وقع ليها بعدا هي؟ على الله ما يكون وقع ليها والو، الله يحفظ وصافي يا ربي. بلا ما تخلعي خالتي عيشه، عندي صاحبي commissaire، غادي نمشي نشوف هاد القضية ديال الجلالي. يلا يرضي عليك يا ولدي ادم، خرج لي ولدي الله يرضي عليك، الله يعطيك ما تمنيت في خاطرك، والله يسهل عليك. خرج لي ولدي. بلا ما تخلعي خالتي عيشه وبلا ما تبقاي تبكي، حتى انا غادي نمشي مع ادم ونشوف الجلالي، وهذيك الساعة غادي نرد عليك صافي. هند يا بنتي، جيبي لي الجلالي يا بنتي، جيبي لي ولدي. صافي خالتي عيشه، ما تبقايش غير تبكي، راكي قطعتي ليا في قلبي. هند عندها الصحة خالتي عيشه، بلا ما تبقاي تبكي، غادي نمشي نشوفو شنو كاين وغادي نردو عليك وان شاء الله غادي نخرجوه. يلاه هند طلعي في الطوموبيل باش نمشيو دغيا. كيفاش هادي طلعي دغيا في الطوموبيل باش نمشيو دغيا؟ وفينا هي الصلاة؟ واش نسيتيها؟ لا لا ما نسيتهاش هند، ولكن ما كاينش الجلالي، شكون اللي غادي يعلمني نتوضا؟ ولا نسيتي؟ يلا زيد قدامي انا نعلمك توضا ونقول لك كيفاش دير. اليوم غادي تصلي وربي كبير. صافي ما يكون غير خاطرك، يلا غير سبقيني انا تابعك. سيري سيري الزين ديالي، سيري مراتي المستقبلية. صراحة جي معاك مراتي كتحكمي، ولكن بنت داركم وبنت الناس. انا ماشي ديال فايزه، انا ديال هند. عمي البوليسي، عمي البوليسي، اقول لي شحال غادي نبقى هنا في الحبس؟ واش غادي نبقى بزاف ولا؟ بردي كاع ما عجبنيش. مالك تضرب عليا تما في جبهتك؟ يا بردي كي داير، الله يستر. اقولي بعدا علاش ما لبستونيش هذيك اللبسه ديال المحابسيه اللي فيها الخطوط اخضر، لا لا اسود واكحل، لا لا ابيض واسود. واه قولي علاش ما لبستوهاليش؟ انا كاع ما خصنيش نبقى هنا بال peignoir باش نبان واعر وخطير، مجرم خطير جدا. بردي، ويلي غادي نديرها في سروالي. اقولي قولي فين راها بيت الماء؟ واش ما عندكمش ولا؟ سكتني عليك انت، ها هيك بيت الماء موراك. هاي هاي هاي، انتي مازال عندك الوجه باش تخرجي للزنقه الحومه؟ يا سيري دخلي لدارك وحشمي على وجهك المسخه. ترمي راسك زهره وديها في راسك، اش هاد قلة الادب؟ يا قلة الادب هي اللي فيك انتي تتمشي مع الراجل لدارو، غير شتيه لاباس عليه وبديتي تمشي معاه. الله يستر، اي والله يستر عاقبتنا على خير البنات ديال اخر الزمان. الله اللي غادي يخلصك زهره، وما تنسايش باللي حتى انت عندك بنت. تفكري هاد الشيء غادي يجي واحد الوقت وغادي تعقلي عليه. يا بنتي بزاف عليك، ما تشبهيهاش، يا مربيه وحسن منك، ماشي بحالك. الله يحفظها وينجيها باش تكون بحالك. ايوا سيري سيري تخباي، كاع ما تبقاي توري وجهك للناس، راكي درتي الشوهه. قولي لي كي درتي يا زهرتي؟ قالت لي غزاله باللي الزلالي ضرب نزيهة وداوه للكوميساريه. اواه مليكة واه، داو لي ولديه الجلالي مسكين. راكي عارفه ولدي يعقون ما يعرف والو، ما عرف كره داير تما في هذيك الحبس. ربي على ولدي مسكين. وكاع ما تخافي عيسى، دابا يخرزو، راكي عارفه الزلالي كاع ما عنده عقل، دابا يسوفوه هرب ليه ال réseau ويخرزوه التنتيه، كاع ما تخلعي. من فمك ربي يا مليكة، يا ربي خرجوا لي ولدي ان شاء الله يا ربي. الله يتقبل منك والله يهديك ادم، تبقى تصلي ديما ما تقطعهاش. امين يا ربي. لا لا كوني هانيه هند، ما غاديش نقطعها. شكرا بزاف حيت وجهتيني للصلاة. عفو هذا واجب. يلا نمشيو دغيا باش نشوفو الجلالي. نسيت خاصني نقولها لبابا، ضروري خاصو يعرف باش يقولها لماما. تسنانا حتى نجيو. عمي كريم مشى للدار هند، انا قلتها ليه، قال لي صافي قضيو هذاك الغرض ورجعوا. ايوا مزيان صافي يلا. السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي لاباس، كلشي مزيان، كلشي هو هذاك. ادم وهند جيتو باش تصليو، تبارك الله، الله يحفظكم من العين، جيتو زوينين، عجبتوني بهذيك الفوقية وهذاك الحجاب، جيتو مع بعضياتكم. يا ربي نحضر في عرسكم وناكل فيه ونشوف وليداتكم وديروا لينا السبوع وناكل حتى هو فيه يا ربي. ايوا قولوا لي بعدا فين غاديين، يلا قولوا لي. يا ربي امين يا ربي، استجب وتقبل منها يا ربي. بصح هادشي اللي كتقول فاتحة يوقع وتولي هند مراتي يا ربي امين. شفتك حتى انتي خارجه من الجامعة فاتحة، ايوا تبارك الله عليك، وقيلا غير انا اللي ما كنصليش بوحدي. يلا تمشي معانا فاتحة، غادي نجيبو الجلالي من الكوميساريه. هذا صفوان، والله الا هو. اهلا صفوان، مرحبا بك. اليكس اشنو كديري هنايا؟ انا وليت خدامه هنا، عفا عليا الله. ايوا مزيانه اليكس، اجي جلسي حدايا. واخا صفوان نجي نجلس حداك، علاش لا؟ ايوا كي دايرة صفوان؟ كلشي مزيان؟ كي دايرة الامور عندك؟ كي درتي مع هاديك؟ فين وصلتي معاها؟ اودي ما تفكرينيش اليكس فيها، السيدة رافضاني ما باغيانيش نهائيا، وانت عارفاني انا اللي كترفضني، ما كيعجبنيش الحال، غادي نديها وربي كبير. ولكن علاش رفضاتك صفوان؟ واش انت كترفض؟ وقع بيني وبينها واحد المشكل، واحد النهار مشيت عند نارجيس ولقيتها تما كتصاوب ليها واحد الفويت، ايوا راكي عارفه انا ما رضيتش ودرت راسي ما كنعرفهاش، ايوا ما عجبهاش الحال، من تما رفضاتني. ايوا صافي صفوان، ملي هي رفضاتك ما بغاتكش صافي خليها عليك، راه كاينين البنات موجودات اللي باغينك حتى انت، الله يهديك. ومادام انت ما راضيش بالمستوى الاجتماعي ديالها الا وانت ما كتبغيهاش صفوان، انت شادها غير ضد وصافي، حيت هي رفضاتك، حيت انت معروف عليك اللي بغيتها كتاخدها، داكشي علاش انت داير هاد الحالة عليها. كيفاش غادي نخليها؟ واش كتهضري من نيتك ولا شنو اليكس؟ ريم راها ما دايراش بحال البنات، مختلفة تماما، داكشي علاش انا بغيتها، ما دايرة لا بحالك ولا بحال الاخرين. انا اللي غلطت ودرتها لراسي، ما كانش عليا ندير هذاك التصرف حدا نرجس، طبيعة الحال هي ما غاديش يعجبها الحال، وعلى الاقل هي كتخدم بدراعها، ما كتبيعش راسها بحالك وبحال الاخرين. اش جابنا لهاد الهضرة صفوان؟ الله يهديك. وقلت غير الصراحة اليكس، انت عارفاني ما عنديش مع تزواق الهضرة، سمحي لي وصافي. صافي ماشي مشكلة صفوان، انا عارفك وعارفك اكثر من اي وحده، الله يا ودي مستحيل نتقلق منك صفوان. انا ما كرهتش نرجعو كيف كنا شحال هذا وتنسى عليا هاد ال plombier. او غادي نتخاسر انا وياك اليكس الا بقيتي تقولي لي ها ال plombier، هي سميتها ريم، عقلي ريم. شاف هذاك اللي جبنا يمكن هارب له ال réseau، قالنا جيبوا لي هذيك الكسوة ديال المحابسيه، ايوا وشفنا له قلبنا له عليها وجبناها له، اسمح لنا الشاف قلب لنا الراس، بغيناه غير سكتنا شوية. عمي البوليسي اسمع، اروح عند امها وقول لها ما تخافيش على الجلالي، الحبس يدخلوه غير رجال. اواه انا راني واعر والله الا كاع مانيش خايف دركي، قولي واش عندكم شي ماكله ولا والو؟ ما عندنا بو ماكله، سكت عليا، قلبت لي راسي ملي جيت وانت غيتهالي. واش بغيتو تخليوني بالجوع ولا؟ لا تال هادي ما نتفاهمش. اقول لما تجيب لي البطاطا والزيتون، ولا خالتي مليكة هي اللي تعرف طيبها احسن. واه ما طيبها صفرة كاع ما تكثرش فيها العطريه. بصح خالتي مليكة واعرة، اقول لها جيب لي مالك باش ندوخك شوية. يلا روح. السلام عليكم سفيان، كي داير صاحبي؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ اهلا ادم، ça va؟ مرحبا بك عندنا. الحمد لله، الله يحفظك صاحبي. اجيت عندك على الجلالي، هذاك الدري اللي جبتوه قبيلة هنايا. كتهضر على داك الدري الجلالي اللي ضرب شي وحده؟ هذاك اخيرا طاير ليه الفريخ. هذاك مع دخل قال لنا جيبوا لي شي كسوه ديال المحابسيه وصوروني حدا الشبيك. وياه الجلالي هارب ليه ال réseau، غير خرجوها صاحبي، مو غادي تحماق مسكينه. اودي غديو عليا الزمر من هنا، رصد عليا راسي. حتى ديك السيدة راه ما وقع لها والو. الله يحفظك اخي سفيان. الجلالي كي داير؟ لاباس عليك؟ واش انت مزيان هنايا؟ بلا ما تخاف الجلالي، دابا تخرج ان شاء الله. يا راني مخير، كاع ما تخافيش عليا هند، راني مزيان بخير كاع، راني واعر. انا بعد الحبس جا معايا وليت واعر، كلشي غادي يولي يخاف مني. الجلالي الحمد لله على سلامتك، صافي غادي تخرج، يلا نمشيو. ايه بردي ما نمشيش. واش انا شكيت عليكم ولا؟ راه عاجبني الحال هنايا، خليوني يا بردي. شكون قالك خرجني يا عمي ادم؟ صافي روح عليا انت وهند. اشنو كتخربق الجلالي؟ ماماك غادي تحماق وانت باغي تبقى هنايا. وزوينه هادي، يلا زيد تخرج اصاحبي. لا ما نخرجش، نبقى هنا يعني نبقى هنا، ابعدوني. انا اللي عارفه الجلالي شنو اللي غادي يخرجوا. يلا خلوني انا نهضر معاها، يلا حيدوا عليا من تما، يلا حيدوا. الا بغيتي تبقى هنا الجلالي بقى، ما كاين اللي حيد لك، ولكن سمعني شنو غادي نقول لك. شتي مليكة؟ مليكة دارت البطاطا والزيتون والدجاج، عرفتي كي دايرة واحد المرقه خطيرة. دابا انا غادي نمشي ناكلها كاملة، ايوا غادي نقول لهم ما يجيبوش لك الماكلة هنايا. انا عارفك الجلالي انت ديما كتمشي عند مليكة باش تاكل البطاطا والزيتون والدجاج، ولكن اليوم للاسف ما غاديش تاكلها، حيت انا اللي غادي ناكلها ليك، وما غادي نخلي لك حتى شوية باش يجيبوه لك. ايوا جلس هنايا بالجوع، كول هادوك الحيطان ولا كول هاديك الطواليط اللي حداك. ايه بردي، راني عارفك دايرة كي الغولة، غادي تاكلي لي كاع البطاطا والزيتون اللي طيبتهم خالتي مليكة. لا انا بغيت نمشي ناكل، لا غادي نبقى هنا بالجوع بردي حتى الكرشي ما نتفاهمش معاكم. صافي غادي نخرج بردي، كاع ما سخيتش بهاد البلاصة، والله ما كرهت نقعد هنايا، ولكن dommage على الفرماج، خاصني نمشي ناكل بطاطا. اي ولكن هاد الكسوة بغيت نديها معايا، والله ما نقلعها. بغيت الحومه يشوفوني بلي وليت محابسي، وليت واعر باش يخافوا مني. انا راني وليت كتار من باكو، واه والله ما نقلعها. يلا غير ديها معاك الجلالي، راك وليتي واعر محابسي خطير، غادي يخافوا منك كاع في الحومه. يلا دغيا يلا دغيا باش نمشيو نتغداو، وغادي نمشي ناكل بطاطا والزيتون، ونمشي عند خالتي مريم ناكل كسكسو. ولا لا لا، غادي نمشي ناكل الاول كسكسو عند خالتي مريم عمي كريم، وعاد ندوز ناكل بطاطا والزيتون عند مليكة. صافي يلا زيد دغيا، ما تبقاش تضيع لنا الوقت. علام هاد الناس اللي ساكنين حداكم هند، واش هاد الحومه كتاكلوا فيها شي حاجة ولا شنو؟ شوية حتى انت غادي نلقاك هارب لك ال réseau بحالهم. يهرب ليا ال réseau ولا يبقى، وانت مالك؟ اشنو دخلك؟ لا ما كان ما دخلني هند. اودي بالسيف ما تدخل فيك سنفوره، انت هي اللي غادي تكوني مراتي، وما يمكنش مراتي تكون هارب ليها ال réseau. يلا هند نمشيو دغيا، عمي كريم وخالتي مريم كيتسناو فينا. يلا الجلالي سير لداركم، ومرة اخرى عرف راسك شنو كدير، ما تبقاش غير تضرب في عباد الله. حمد الله هذيك المراة ما وقع ليها والو، غير داخت شوية وصافي. لو كان راك بقيتي في الحبس. يا بردي اسكت عليا عمي ادم، ما تفكرنيش فيها. يا والله لو كان شديتها والله تنزيدها اكثر من هكاك، نعطيها الدق. تفو كي دايرة نكرهها هذيك، واحد البرقاقه واحد الكذابه، واه تضل تكذب على الناس. وبعدها هي جبدت لي ما بقات تقول على ما هبيله. واش بغيتني نسكت لها ولا عمي ادم؟ حتى لما والله ما نسكت. وعاد هي كذابه كتكذب على الناس، وتعرف واش قالت على ريم، بقات تمشي عند الجيران وتقول لهم راها تمشي مع عمي صفوان، وتركب معاه في اللوطو وتمشي معاه للدار. وراني سمعتها بودني يا بنت الحرام، وهي كذابه. وكاع ريم ما ديرش هاد الشي، لحقاش عمي صفوان اللي عطاها الفلوس وقال لها روحي كذبي على الجيران، انا شفتهم بعينيا. شنو كتقول الجلالي؟ كيفاش هادي صفوان عطى ليها الفلوس وقال ليها كذبي على ريم؟ شرح ليا مزيان. كاع ما تيقيش وما تديش عليها هند، راكي عارفه الجلالي غير كيدخل ويخرج في الهضرة، مستحيل صفوان يدير هاد الشي هذا. بردي علاش دايما تردوني هبيل وما نفهمش؟ ما رانيش نكذب، علاش ما ديرش عليا لعندك يا هند؟ او والله الا عطى لهاديك الفلوس، قسما بالله عطاها وقال لها روحي كذبي على ريم.